السلام عليكم وتحية طيبة كاع المغاربة اللي في الجوار واللي في الدريبه، وما نساوش la famille والاقارب، وكذلك تحية من المملكة المغربية الى جميع الدول العربيه، وما نساوش حتى الجالية المغربيه. الحلقة ديال اليوم اللي كدوي على هذا الماك. هذا الماك فيه واحد المشكل ديال الويفي، فورماطيتيه ما طلعش لك ال driver، اولا قبل ما تفورماطيه لقيتي الويفي ما خدامش. اشنو خصك دير؟ اول حاجة خصك دير هو les analyses ديالو اللي كيدار من ال système ديالو هو نيت، باش كيعطيك واحد الكود. الا عطاك واحد الكود كتعرف بان carte wifi فيها شي مشكل، او لا عطاك شي كود اخر، ولا ممكن يدير les analyses ديال كلشي ديال ال hardware كامله. باش ما نطولش عليك بزاف، اجي نوريك كيف. Donc اول حاجة كنشعلو ال PC normal وكنضغطوا على حرف D، كنبقاو دايرين ضغطه مطولة كيف ما كتلاحظوا معايا حتى كتبان لينا واحد الكره الارضية في l'écran. ها هي كيف ما كتشوفوا معايا الكره الارضية. كنحيد صبعي، كنتسنى واحد شوية. هنا في هذه الحالة اللي في حاله ما دخل ليا ال diagnostic راه مزيان، الا ما دخلش ليا ال diagnostic خاصني نمشي للروتور ديالي ونركب ال câble internet اولا RJ45. Voilà كيف ما كتشوفوا معايا. Donc انا عطاني الكره الارضيه، ضروري خصني يكون الويفي خدام، اولا ما كانش خدام وانا باغي ندير الفحص للويفي ديالي خاصني ضروري نركب câble internet. نمشيو نركبو câble internet ونجرب. وهنايا بعد ما درت الروينه قلبت على هذا الكابلي، هذا ال RJ45، غادي نركبو في ال routeur. Voilà كيف ما كتشوف معايا كنركبو ف LAN 1 ولا 2 ولا 3، هادو كاملين بحال بحال. Voilà والثاني بطبيعة الحال غنركبو في ال PC ديالنا. بعد ما ركبت كندير نفس الطريقة اللي قلت لكم قبيلة، كنوريك على الزر ديال ال power بضغطه مطولة على الحرف D. ومن نحيد صبعي تتبان لي الكره الارضية. Voilà كيف ما كتشوفوا معايا ها هي الكره الارضية. Donc انا حيدت صبعي، دابا نتسنى واحد شوية بما تشارجا. كيف ما كتشوفوا معايا عطاني ال série ديال ال PC ديالي هو الاول، وهنا عطاني اش من اللغة نعزل. مباشرة ملي غنعزل انا اللغة غيبدا هو يدير ال diagnostic ديالو. Voilà ما كليكيش على والو، غير فرنسية، واو فرنسية هو غيبدا يدير ال diagnostic. Voilà vérification de votre Mac، وعطيني هنا تقريبا دقيقة. Voilà كيف ما كتشوفوا معايا دابا عطاني 3 ديال الاكواد، وهاد 3 ديال الاكواد كل واحد كيختلف على الاخر. Donc انا ناخذ هذا ال référence هذا ولا نصور هاد ال message هذا ونصيفطو لل ChatGPT يقلب لي عليه، اولا نشيرشي عليه انا في جوجل. دابا ملي تاكدت بان عندي شي مشكل في la carte mère، يعني خصني نحل باش نصاوب هاد الويفي هذا، كيفاش غندير ليه؟ اجي نوريك كيفاش غتحل وتصاوبو. بعد ما حلينا الفيسات كنحاول نحلو هاد الكوفيره ديالو غير بشوية، الكاش ولا كل واحد شنو كيقول ليه. Voilà donc اش كندير؟ كنتشيكي هاد السميطه هادي، هاد السميطه هادي راه دير العجب، راه الا ما كانتش راكبه مزيان اولا شي واحد توشاها ولا تقبات واحد شوية من هنا راه والله لا خدمت. وكنشوفوا هاد الكابلات الصغيورين، هاد الصغيورين طيورين كنتشيكيهم، نعاود نحيدهم ونركبهم. المهم اول حاجة كندير هو كنبدا بهاد السمطه هادي اللي جاية من la carte wifi حتى la carte mère. Voilà ها هي هاد السمطه هادي ما كتش راه ساهله، كتحيد، تحيدو غير بشوية، شو تحيدو غير بشوية ونتشيكي ونشوفها حتى من هنا واش راكبه، حيت هي عندها جوج، عندها جريوس، عندها راس هنا وعندها راس هنا، ونعاود نركبها غير بشوية. Voilà دابا راه ركبتها مزيان. Donc دابا ملي تشيكيت هاد السمطه، اول حاجة غادي ندير باش نعرفها راه منها، غادي نشعل ال PC ونشوف عاد باش نفيريفي هاد الصغيورين اللي قلت لكم طيورين. Voilà donc نشعلو ال PC ديالنا وغنديرو نفس العملية اللي درنا قبيلة. كليكي على الزر ديال ال power مباشرة حرف D. ونتسنى واحد شوية حتى طلع لي عاوتاني الكره الارضيه. وهي طلعت لي ثاني الكره الارضيه، خاص دابا غير تخدم ليا. تسنى واحد شوية، الا طلعت لي اختيار الشبكة وطلعوا لي الويفيات راه المشكل اتحل. الا في حاله ما طلعوش ليا راه مشكل باقي ما تحلش. voilà كيف ما كتشوفوا معايا دابا ها هو المشكل تحل. شفتوه دابا طلعوا لي الويفيات، قبيلة ما كانوش كطلع ليا هادي، كانت كطلع ليا grisée وخصني نمشي ضروري نركب câble internet. دابا ملي تاكدت كنطفي ال PC ديالنا، ونحاول نجمعو ونرجعو كيف كان عاد نخدم عليه. بعد ما جمعنا ال PC كنعاود نتشيكي واش الويفي باقي خدام 100% ولا عاوتاني دارها، وانا متاكد غيبقى خدام 100%. donc كنضغط على الزر power مباشرة الحرف D بضغطه مطولة باش نشوف واش غيعطيني عاوتاني ديك الكره الارضية ويقول لي اختار الشبكة، وانا اللي نختار، انا اللي نختار الشبكة، فهمتي؟ انا اللي نختار الشبكة. ها هو عطاني الكره الارضية، دابا نتسناه يعطيني اختار الشبكة. شوف معايا في الاول ما كانتش كطلع ليا بحال هكا، الا لاحظتوا ما كانتش كطلع ليا بحال هكا، كان خصني ضروري ندير كابلي ديال RJ 45، ولكن دابا ولا كيعطيني اختار الشبكة، انا اللي نختار الشبكة. voilà ها هما طلعوا ليا كاع الويفيات دابا، شوف طلعوا كاع الويفيات، نعزل اي واحد فيهم، يعني ال carte wifi خدامه في امان الله وحفظه. دابا غنطفيو ال PC ديالنا بضغطه مطولة على زر power، وتسناوني في الحلقة الجاية نوريكم كيفاش تفورماطي ب les versions ديال ال Mac، يعني ال système d'exploitation ديال ال Mac، ماشي ال Windows، ماشي ال formatage ديال PC normal، لا ديال ال Mac. واللي تعم الافادة عليكم بال partage يا ساده، وبارطاجيو، بارطاجيو، like، commentaire، وبارطاجي يا ساده.